السبيريت والإليكسير. هو المختبر بسيط بس بهواية تفاصيل. اللي حيكون عندنا انه احنا حنشتغل عملي وحنمتحن كويز، ما حيكون عندنا اورال، بس حيكون عندنا اسسمنت على الشغل اللي حتشتغلوه بالعملي واللي هو درجته عالية. فتركيز وياي بالمحاضرة على التفاصيل اللي حنشرحها. حلو يكون بيناتنا انتراكشن. هسه حسوي شير وابلش المحاضرة. حيكون بيناتنا انتراكشن، الشات مفتوح. اللي ما افتهم شيء بسبب مثلا حكيت بسرعة، اللغة شيء مو واضح، رأسا يكتب لي، أنا حسأل خلال الشرح على مود يكون بيناتنا interaction. تمام؟ زين، خل بس أسوي شير لحظة. تمام، طلعت يمكم طلاب؟ تمام. هسه حنبلش بالسبيريتس. السبيريتس هي شنو ذيك المرة احنا قلنا؟ هي alcoholic or hydroalcoholic solutions، يعني مي أو كحول أو اثنيناتهن. of volatile principle، يعني أهم شيء بيها هاي aromatic substance. Spirit could be classified according to their uses. احنا دائما نقسم الشيء حسب الاستعمال مالته. يا إما أولا therapeutic uses مالته which contain therapeutic volatile substances، يعني medicated، أو flavoring spirits which contain flavoring volatile substances. هاي التقسيم مالتها. Spirits also known as essences، هذا الاسم الثاني مالتها. واضح دا تشوفون طلاب؟ هذني تفاصيل عن السبيريتس. يعني ممكن أسألك أقول لك شنو الكاركترستكس مال السبيريتس، حتقول لي ذني. أولاً spirits are prepared by distillation. Distillation بالعربي يعني تقطير. But nowadays they are prepared by dissolving the volatile substance in alcohol. يعني كانوا قبل يحضروها لما بالتقطير شو يسوون؟ يسوون boiling وبعدين condensation للcomponents بالliquid mixture. هسه لا، مباشرة دا يسوون dissolving. هاي أولاً. ثانياً the amount of volatile substance in spirits varies greatly. يختلف من prescription للثانية. And no fixed percentage can be given. But in all cases, volatile substances in the spirits is more than that of aromatic water. طبعا كمية الvolatile substance بها أعلى من aromatic water. ليش؟ لأن ديك فقط flavoring agent، فتنحط كمية قليلة من عندها. هاي ممكن تكون medicated، فالاعتماد الأساس على volatile substance. Amount of alcohol differ from one spirit to another. يعني احنا أول شيء قلنا volatile substance تختلف. هسه نجي على alcohol. Alcohol differ from one spirit to another. The lowest amount عفوا بس شلون يطفى هذا؟ خلينا نرجع نشوت. فالamount of alcohol differ from one spirit to another. The lowest amount of alcohol found in internal spirits. أقل كمية نستعملها هي بالشينية internal spirits. ليش؟ لأن الكحول مؤذي، فما نقدر نستعمل كمية كبيرة. As aromatic spirit of ammonia, which contains 62 to 68% of alcohol. While camphor spirits اللي هو يستعملوها للitching والirritation، هذا externally contain 80% to 87%. يعني 80% كحول تعتمد. ليش؟ لأنه هي external uses، فما تكون irritating أو offensive داخل الجسم. Spirits when taken orally they are generally mixed with portion of water to reduce pungency. لما ناخذهم orally نحط وياها مي. ليش؟ حتى تقلل البونجنسي. شنو يعني pungency طلاب؟ أحد يعرف؟
حد يعرف شنو pungency؟ بالضبط لاذع، اللي هو يكون offensive. فعلى مود تقلل المادة نستعمل المي. In preparation of spirits we must keep in mind that the oil dissolved in alcohol is precipitated causing turbidity. هاي نقطة كلش مهمة. احنا ايش بدنا نستعمل مي وكحول. لما نستعمل when the solutions are mixed with water other than specified in the formula. يعني احنا بدنا نستعمل مي وكحول. المي اللي نستعمله لازم يكون حسب السبيسيفايد فورمولا كمية قليلة جدا. ليش؟ على مود إذا أكو عندنا ingredients hydrophilic حتى يذوبها. لما حتزيد الكمية مال المي عن السبيسيفايد فورمولا ايش حيسوي؟ حيسوي precipitation. ليش؟ لأنه حيقوم يسوي precipitation للمواد اللي هي لايبوفيليك، يسوي turbidity. فلازم نتأكد إنه المي هاي طبعا بيها وبالإلكسير همتين المي كمية حسب السبيسيفايد بس. So all equipment should be dry and filter paper should be moistened with alcohol. يعني الفلتر بيبر لازم نخلي بيها كحول على مود بالدرجة الأساس تكون كحول مو مي. هاي نقطة مهمة ممكن تجي بالأسئلة. Spirits should be stored in light resistant containers and in cool place to prevent evaporation of alcohol. طبعا ليش؟ لأنه بيها volatile substance and volatilization of volatile substance or active ingredients and to limit oxidative changes. يعني حتى لا يصير oxidation حتى لا يصير volatilization لازم تكون light resistant containers ومكان ما يدخل له oxygen. تمام؟ هسه نجي على شنو الميثودز. هاي نقاط مرات ممكن أسألكم شنو السبيرتس مالتها الكاركترستكس، شنو الكوشن، شنو التفاصيل مال spirits تكتبون هاي. methods of preparation of spirits. عندنا مثل ما حكينا قبل عندنا أولاً simple solution method اللي إحنا بدنا نعتمدها بالدرجة الأساس. الطريقة الثانية يسموها maceration. تعرفون يعني شنو maceration طلاب؟ maceration بالعربي يعني النقع، يعني مثل فد شيء you macerate in liquid for a long amount of hours، وهذا طبعا تكون cold method. هذا ما يصير disturbing للسبستانس with heat بس تاخذ لها وقت جدا طويل. أو chemical reaction أو distillation اللي قلناها قبل شوية تقطير. تمام؟ لهنا عندكم سؤال طلاب؟ وياي متابعين؟ تمام. هسه حنجي على أول prescription عندنا اللي هي اسمها Spirits of Orange British Pharmacopoeia. البريسكريبشن عندنا مش متكونه من شنو؟ متكونه اولا من oil of، طبعا احنا ما حنحضر سبيريت هذا الاسبوع، حنحضر اليكسير بس، لكن ممكن اسالكم على المكونات مالتها شنو اليوسز مالتها. اولا عندنا الاويل اوف اورنج، oil of lemon، oil of coriander، oil of anise اللي هي المين كومبوننت، والالكوهول هو الكيوس عندنا 1000 مل. الميثود according to simple solution method mix oils. هذين الاويلز اللي قلناها كلهن mix oils with sufficient alcohol to make the product measure up to 1000 ml. كلهن ينخبطن ويا الكحول، لان هنا طبعا هي هنا oil فما يحتاج مي، مباشرة كحول to make الميجرمنت مالتنا اللي هي 1000 ml. note الانس oil اللي هو هذا الاساسي هنا used as carminative and mild expectorant as cough mixtures and lozenges. يستعملوه بالكف mixtures. فهو هذا بالدرجة الأساس إذا أسألك عليه. تمام؟ الثاني عندنا ال compound spirit of cardamom. هاي بيها كذا شغلة لذلك هي compound. أولاً عندنا oil of cardamom، oil of orange، oil of cinnamon، oil of a clove، anthol and oil of caraway. caraway اللي هي بالعربي يسموها كراوية. تمام؟ الميثود مالتها هي شنو هي؟ mix the oils and anthol with sufficient alcohol to make the product measure 200 ml. مثل ذيك بالضبط، ينخطن كلهن وينحطن بالكحول نوصل للميجرمنت اللي احنا قاعد نريدها. النوتس هنا اسالكم من عندها مهمه طلاب على مود تعرفون اليوسز مالتها. اولا عندنا الكاروي oil used as antispasmodic agent mainly in children mixtures. cinnamon oil used as carminative and flavoring agents. طبعا
الكاردموم استعماله شنو هو؟ as carminative and flavoring agent. والانثول used as mild expectorant in cough mixtures and lozenges. Also flavoring agent بالاromatic spirit of ammonia. هاي الوصفة الثانية. ارجع اقول الوصفات ما حنسألكم عليها، مال يعني ما حتحضروها، لكن ممكن تسأل على اليوسز مالتها. الوصفة الثالثة حتكون aromatic spirit of ammonia. شو عندنا؟ عندنا ammonium carbonate، عندنا dilute solution of ammonia، عندنا oil of lemon، عندنا oil of lavender، و oil of myristica. الالكحول طبعا اللي هو حيكون المين سولفنت حيكون 700 مل. الميثود مالته هي شنو هي؟ dissolve تقريبا حتكون كلها نفس الشيء. dissolve the solid agent in dilute solution of ammonia with the little amount of water. هنا ليش احتاجينا؟ لانه اكو عندنا شغلات solid واكو عندنا شغلات oil، فاحتاجينا مي. dissolve the solid agent in dilute solution of ammonia with little amount of water. كمية قليلة من المي مثل ما قلنا. ليش كمية قليلة من المي طلاب؟ تذكرون؟ تنامين متابعين؟ هو ما يصير راسب على مود ما يسوي precipitation. تمام بالضبط. فاحنا ال solid agents ذوبناها وين؟ ذوبناها ب little amount of water. ليش؟ على مود ما يصير precipitation. while the oil dissolves in alcohol also with little amount of water. بالضبط. and then add the aqueous solution into alcoholic one after filtering each one. يعني شو نسوي؟ نضيف، ركزوا هاي بهاي الفقرة، نضيف مي للكحول مو العكس، نضيفه gradually. ليش؟ على مود يصير physical interaction بين المي وبين الكحول. إذا نحط المي كليته على الكحول رأسا حيصير precipitation، لأن ما يلحق يسوي physical interaction بين الدايبول إذا تتذكروها interaction. فنضيف شوية شوية one after filtering each one. يعني ورا نسوي له filtration، نضيفهن ورا ما نسوي filtration على مود اخاف يصير turbidity. السوليوت اللي ما سوى interaction نعوفه. Note: in preparation of aromatic spirit of ammonia, we make filtration due to the presence of water with alcohol that lead to precipitation of volatile oil. مثل ما قلنا ورا ما انتظرنا وقت كافي حنسوي filtration على مود اخاف اكو solute صار turbid صار بي precipitation نشيله حتى مالتنا الميكستشر شو يكون clear. تمام؟ دكتور زين بهالحالة ما راح نفقد مادة من السوليوت؟ حتكون أقل من الكمية بالوصفة؟ هي حتكون محسوبة دكتورة، يعني احنا حنضيف اساسا كمية، يعني هم حاسبين هذا الحساب. هو بالدرجة اساسا يقول لك انه let it stand for a while، خليها يعني stand على مود يصير interaction physical interaction، بعدين إذا بقى كمية صار بي clouding هاي نشيلها. فهي محسوبة إنه ممكن يصير هيك. تمام دكتور. زين عندي سؤال ثاني بالميثود يقول while the oil dissolved in alcohol also with a little amount of water. هنا نبدأ نذوب الأويل بالكحول، ليش دا نضيف ووتر؟ ليش مو مثل السابقين إنه ما نضيف ووتر؟ لأنه دكتورة إحنا نعرف إنه المي هو polar agent ب OH هواية، يعني هو H2O، يعني كل وحدة بها 2 OH molecules. فإحنا المواد مالتنا مرات أكو شغلات لايبوفيليك، أكو شغلات هيدروفيليك، حسب البولاريتي مالتها ممكن تذوب. فإحنا حتى ويا الكحول أكو ممكن يجينا أويل ما تذوب بالكحول كافي تذوب بالمي، فلذلك إحنا بدنا نحتاج المي على مود يذوب. تمام؟ يعني حتى الأويل هي درجات. تمام. طبعا الاويل مو كل اويل معناها نفس الكونستيتيوينت، كل واحد شكل، كل واحد به كميه او اتش معينه، اكو قليل اكو هوايه. فالمي حنحتاجه على مود يذوب الشغلات اللي ما تذوب بالكحول، فحنحتاج نضيف. هي هاي الفائده منه بكل الموضوع. تمام وصلت، شكرا. زين uses of official spirits. الاروماتيك spirit of ammonia هذا carminative
هذا عرفوا هاي اليوسز مالتها. الاروماتيك acid of ammonia antacid، والcamphor spirit اللي هو mild reflex circulatory stimulant. يعني شنو circulatory stimulant طلاب؟ تعرفون يعني شنو؟ circulatory يعني circulation stimulant. يعني محفز للدورة الدموية أو هيك شيء؟ بالضبط increases the flow مال blood flow to organs. بالضبط. هذا الكامفور سبيريت، هذا لما نسويه internally، لكن لما يكون externally قلنا نستعمله لما يكون اكو irritation او itching على مود يقلله، تكون كمية الكحول بيه عالية. والسينامون سبيريت هذا يكون فقط flavoring agent. تمام؟ هسه واضح اللي هسه السبيريت. لو عندكم اسئلة عليه طلاب انا ما عندي اي مشكلة على مود نسوي interaction، بالعكس حتى تستفادون. اكو اسئلة؟ تمام. هسه نجي على الاليكسير. طبعا ملاحظة احنا مو درس انجليزي، بس اعرف تنطقوها انتم بطريقة مختلفة. بالانجليزي تنطق elixir، ما تنطق اليكسير، بس بما انه متعودين عليها بهاي الطريقة خلينا بيها. اوكي. elixir is clear sweetened hydroalcoholic solution. احنا قلنا شنو متكون من ايش اذا تتذكرون المحاضرة اللي فاتت؟ combination قلنا من مي وكحول، هماتين على مود السوليبيليتي مال كل الكونستيتوينتس يذوبها. فبالدرجة الأساسية الإليكسير على مود شنو؟ يساعد بالذوبانية. Alcoholic content varies from 10 to 12% and up to 40%. Intended for oral use, usually flavored to enhance palatability. يعني من 10 ل 12 ومرات 40% من عنده كحول نستعمله للأورال يوز. هذا اليوز مالته الأساسي هو شنو؟ to enhance palatability. يعني شنو palatability طلاب؟ تعرفون؟ لما نقول this medicine is palatable، مناسب يعني ويا المريض أو هيك شيء؟ بالضبط. تقبل. مقبول. بالضبط، يكون الطعم مالته مقبول. Usually less sweet than syrups and less viscous. لأنه إحنا بدنا نستعمل، إحنا ما نريده فشي يكون كلش سويت، ولا الفيسكوسيتي مالته عالية، هو فقط دا يسوي enhancing فحيكون أقل من البقية. elixirs are classified into two classes مثل أي شيء ثاني: medicated and non-medicated. المedicated الأولى اللي هي طبعا شنية؟ used for therapeutic effects، نستعملها علاجية. examples of medicated elixirs are، طبعا الطلاب هاي ممكن نسأل بيها بالكويز. أولاً antihistamine elixir اللي هو diphenhydramine HCl. الثاني analgesic elixir اللي هو acetaminophen. الثالث اللي هو antispasmodic elixir اللي هو الهايوسايمين سالفيت. والرابع اللي هو sedative phenobarbital بكمية طبعاً قليلة تنحط على مود تكون شنو؟ sedative أو hypnotic. تمام؟ يعني شنو sedative طلاب؟ أو hypnotic؟ مهدئ. بالضبط. non-medicated elixirs أولاً they do not contain any therapeutic agent طبعاً، و can be used for dilution of an existing medicated elixir. يعني فقط دا يسوي dilution، دا تخفف وللذوبانية. These only contain water, alcohol, sweetening agent and coloring agent. فقط بها مي، كحول، sweetening agent و coloring agent. فإذا أنا أقول لك non-medicated متكونة من إيش؟ حتقول لي من هاي الشغلات. Most common non-medicated elixirs are the following. أولاً aromatic elixir perfumes, compound benzaldehyde elixir و isoalcoholic elixir. تمام؟ زين، شنو الادفانتجز مالتها؟ هسه احنا عرفنا الانواع مالتها هي شنو الادفانتجز؟ اولا better able to maintain both water soluble and alcohol soluble components in solution. هاي اهم شيء. اذا شغلات عندنا water soluble فهي حتخليها للذوبانيه، واذا شغلات عندنا alcohol soluble حتنيناتهن حتسوي maintaining the solubility مال both compounds. Number 2 has a stable characteristic لأن متكونة من شغلتين. Number 3 easily prepared by simple solution لأنه مو المادة مالتها عالية فسهل التحضير مالتها.
زين شنو disadvantages مالتها؟ أولاً less effective than syrups in masking taste of medicated substances. يعني الeffectivity مالتها للماسكينج أقل لأنه إحنا قلنا less sweet, less aromatic و less viscous. Number 2 contains alcohol. فش حتسوي؟ حسوي extenuates للسيلين أو أنتوا تقولون هنا saline taste of bromides. بيها كمية كحول فالطعم المالح مال البرومايدز حيزيد. السيلين تيست مال البرومايدز حيزيد اللي هو مالح أو bitter هماتين، وهذا حيكون مزعج. واضح؟ إذا الديسادفانتجز مالته اثنين، أولاً less effective بالماسكينج التيست وبي كحول، لذلك حيسوي extenuation للسيلين تيست مال البرومايدز أو أي شيء bitter أو salty. تمام لهنا؟ أكو سؤال طلاب؟ زين هذا ممكن يجي سؤال اللي هو شنو الكومبوننتس مال الإليكسير. أولاً واضحة purified water and alcohol are the main components of the elixir. طبعاً اثنيناتهن موجودات. This is employed as a co-solvent to ensure solubility of all ingredients. اثنيناتهن على مود to ensure solubility of all ingredients. كلهن تكون ذايبة. Number 2, the concentration of alcohol varies depending on the formulation. أكيد حسب الفورميليشن والحاجة مالتها. Generally, the concentration of alcohol is 8 to 10% volume per volume لأنه إحنا مي وكحول. هذا low alcoholic elixir. However, in some preparations, the concentration of alcohol may be greater than 40%. ممكن نحتاج كمية كبيرة لما تكون عندنا lipophilic content مالته عالي نحتاجها بالذوبانية اللي هي يكون high alcoholic elixir. إذا أول شيء المي والكحول وش قد الكونسنتريشن مالتهن. Number 3 polyol co-solvents. شنو هذني؟ example مالتهن propylene glycol glycerol may be employed to enhance the solubility of the therapeutic agent and associated excipients. هذني تزيد solubility نحتاجهن. هذا ممكن تيجي ممكن فراغات ممكن أقول لك اشرح عليها. البروبيلين جلايكول والجليسرول هذني قاعد يزيدن السوليبيليتي مال الثيرابيوتيك ايجنت والاكسيبينت اللي وياها. sweetening agents طبعا مثل السكروز saccharin and sorbitol هذني less concentration is required as compared to syrups. طبعا هو ما نريد يكون كلش حلو، احنا ما نريد تتغير السويتنس مالته، ففقط بدنا نحط كمية قليلة فتكون less concentration. أكيد بيها flavors and colors. All pharmaceutical elixirs contain flavors and colors to increase the palatability مثل قبل شوية قلنا and enhance the aesthetic qualities of the formulation. ده تزيد palatability مثل ما قلنا الطعم مالته يكون مقبول و enhance aesthetic. تعرفون يعني شنو aesthetic طلاب؟ aesthetic quality أو aesthetic appearance. أحد يعرف شنو معناها؟ صفة جمالية. بالضبط الشكل مالته. aesthetics اللي هو الشكل مالته quality of the formulation. Preservatives بيها elixir containing more than 10 to 12% of alcohol are usually self-preserving. هاي نقطة مهمة. ما يراد لها preservatives لأن هي الكحول أساساً self-preserving. And do not require the addition of antimicrobial agents. ما يراد نحط لها agents على مود أخاف يصير bacterial infection أو فشي. لكن otherwise إذا احتاجينا إذا فشي يكون susceptible to infection أو فشي يضيع نحط لها parabens or benzoates. إذن preservatives ما نحط بالإليكسير بصورة عامة لأن بيها كحول من 10 إلى 12%. إذا احتاجينا حنحط parabens أو benzoates are added. واضحة؟ طلاب هذا مهم الكومبوننتس مال الإليكسير. زين method of preparation. أولاً dissolve the water soluble ingredients in part of the water. هذا إحنا حكينا قلناها. الشغلات اللي تذوب بالمي أول شيء ذوبناها بالمي. ثانياً نذوب dissolve the sucrose in it. الشجر اللي عندنا البارت سوي له dissolving بالwater. Number 3 dissolve the other ingredients in the alcohol اللي هو قلنا من 5 إلى 40%.
ذوبنا هاي بوحد وهاي وحدها. بعدين number 4 the aqueous solution is then added to the alcoholic solution. نضيف الأكويس إلى الألكوهوليك مثل ما قلنا بالspirit with constant stirring and make up the volume with the solvent or vehicle specified in the formulation. نضيف شوية شوية with continuous stirring, constant stirring إلما نوصل للفورميليشن نريده. Number 5 sucrose increases viscosity but decreases the solubility properties of water. السكروز ايش دا يسوي؟ دا يزيد sugar، دا يزيد الثيكنس مالته، لكن دا يقلل السوليبيليتي مال المي. So in addition of viscosity enhancing agents، فايش حنحتاج نزيد؟ viscosity enhancing agents مثل ايش؟ مثل hydrophilic polymers may be required to optimize the rheological properties of elixir. احنا حنحتاج نضيف مرات polymers اللي هي قاعدة تزيد السوليبيليتي. ليش؟ لأنه السكروز احنا قاعدة تزيد الفيسكوسيتي لكن دا يقلل السوليبيليتي. اعتقد هنا هي الطلاب البوليمرز بصورة عامة تزيد الفيسكوسيتي وتزيد السوليبيليتي بالدرجة الأساس حسب الحاجة مالتها، يسموهن بوليمرز. فاحنا مرات اكو شغلات مواد موجودة سوا تعطينا افكت كل زين لكن مو وحدة تذوب بالثانية. شو نحط في شيء اسمه بوليمر، هذا حتى حيزيد السوليبيليتي. مثل ايش؟ مثل hydrophilic polymers that تزيد rheological properties. يعني شنو rheological properties؟ أحد يعرف يعني شنو؟ rheology؟ الجريان. عفوا شنو؟ جريان. الفيزيكس مالته بالضبط، الفلوبيليتي مالتها صحيح. اللي هي شنو؟ اللي هي انه ما تكون ديفورمد او انه الشيب مالتها يتغير لما تتعرض الى ستريس، يعني تكون انتاكت، تحافظ على مالتها الفيزيكس. فهذني قاعد يزيدن مالتها solubility وتكون تحافظ على نفسها. تمام؟ Number 6 elixir should be brilliantly دكتور يعني clear. هي البوليمرز نضيفها بدون يعني بدل السكروز لو وياها؟ لا ويا السكروز على مود يزيد الفيسكوسيتي مالته ويعطينا تيست، والبوليمرز على مود يزيد السوليبيليتي وهم تزيد الفيسكوسيتي مالته. اكو بيهن كل شيء حسب الواحد المناسب مالته، فاثنيناتهم نضيفهن. تمام؟ Number 6 elixirs should be brilliantly clear، يعني very clear and therefore strained، يعني filtered، strained or filtered if necessary subjected to clarifying action of purified talc. التالك اللي هو دا يسوي؟ دا يسوي purification. إذا ممكن دا يصير عندنا دا تشوف إنه أكو بها turbidity عالية نحط له تالك على مود شنو يكون كلش clear، لأنه يعني ما يصير إنه يكون be impurities أو شغلات مذايبة. Number 7 elixirs should be stored in tight light resistant containers and protected from excessive heat مثل السبيريت بالضبط because of their usual content of volatile oil and alcohol على مود يصير ب volatilization. واضحة الميثود؟ اكو سؤال طلاب؟ فصلتوا لو بعدكم لو شنو الوضع؟ واضح دكتور. تمام. The differences between elixirs and syrups. قبل ايش قلنا؟ قلنا differences between elixirs والspirits. هذا between elixirs and syrups. ممكن يجي سؤال. أولاً elixirs are usually less sweet and less viscous than syrups. احنا تذكرون السيرب هو قلنا هو شنو هو؟ أحد يكتب لي شنو تعريف السيرب؟ تذكرون شنو السيرب طلاب؟ solution containing sugar. بالضبط aqueous solution containing sugar B sugar و B aromatic material كمية قليلة. Sorry no that's the syrup, you're correct. Aqueous solution containing sugar B شكر. Elixirs are usually less sweet and less viscous than syrup because they contain a lower proportion of sugar. ديك كلها من اسمها syrup كلها sugary، هذا أقل. And consequently are less effective than syrups in masking the taste of medicinal substances. فهنا المشكلة مالتها
الماسكينج مال الباد تيست مال medicinal substances مو مثل السيرب. Number 2, elixirs are better able than aqueous syrups to maintain both water-soluble and alcohol-soluble components in solution because of their hydroalcoholic character. يعني ببساطة إذا إحنا بدنا نحتاج فشي تيست مالته كلش bitter مثلا والsolubility ما عندنا مشكلة بيه نستعمل السيرب. إذا فشي التيست مالته ما بيه مشكلة كبيرة لكن عندنا مشكلة بالsolubility نستعمل الإليكزير. ليش؟ على مود يذوب المي والكحول ingredients. تمام. Number 3, from manufacturing standpoint, elixirs are preferred over syrup. تفضل عن السيرب due to their stability and ease of preparation. لأنه stable وتحضر أسهل بطريقة أسهل simple solution. Notes for preparation of elixir. أولاً, elixirs are usually prepared by simple solution method with agitation اللي هو stirring يعني shaking, and or by the admixture of 2 or more liquid ingredients. In note number 2, alcohol soluble and water soluble components are generally dissolved separately مثل ما قلنا. اثنيناتهن ندوبهم يعني كل وحدة separate عن الثانية حتى لا يصير بيناتهن يصير ما يلحق يكون interaction فالمادة اللي مو hydrophilic تروح ويا الكحول ويصير turbidity بعد ما تلحق يصير physical interaction ويا المادة مالتها. فseparately in alcohol and purified water respectively يعني كل وحدة بوحدها. Then the aqueous solution is added to the alcoholic solution. هاي محطوط جواها underline. ليش؟ لأن مهمة. الأكويس solution نضيفه للالكوهوليك solution. ليش طلاب؟ مو العكس. تتذكرون ايش قلت قبل شوية؟ علامة الinteraction between a dipolar. Perfect. You said it right. What's your name? فنار. منار. You did it great. صحيح. على مود الانتراكشن بيناتن على مود يكون شوية نعطيه وقت حتى يكون physical interaction. Rather than the reverse, يعني مو بالعكس, in order to maintain the highest possible alcoholic strength at all times. So the minimal separation of alcohol soluble component occurs. حتى ما يصير separation ياخذ الinteraction وقته. Number 4 or 5, when the two solutions are completely mixed, the mixture is made to volume with a specified solvent or vehicle. طبعا مثل اللي اشتغلناه بالهذه لما نخلص كل شيء نوصل للفوليوم اللي احنا قاعد نريده. Note, in preparation of elixirs, frequently the final mixture will not be clear. Cloud. نفس الحكي يعني هو يكرر الحكي. ليش؟ Due to the separation of some flavoring oils. Flavoring oils مرات حتى إذا احنا مسوين mixing زين medicinal ingredients ممكن يصير بيها. By reduced alcoholic concentrations. لما يكون عندنا تركيز الكحول قليل وتركيز الماء عالي قلنا يصير هاي separation. If this occurs, the elixir is usually permitted to stand for a prescribed number of hours. نخليه فترة نسوي له mix ونخليه stand for amount of hours على مود ياخذ الوقت ما تصير الانتراكشن to ensure the saturation of hydroalcoholic solvents. حتى يصير saturation يصير تفاعل لكل المادة. And to permit the oil globules to coalesce. الoil globules المولكيولز مالتنا حتى شو تسوي coalesce اللي هو شنو merge يعني تتحد يعني يكون بيناتهم interaction so they are more easily removed by filtration. الcoalesce هنا يعني شنو؟ يعني ورا ما احنا صار interaction وخلصنا بعد صار saturation لو مهما نسوي shaking ما حيصير interaction ما حيصير ذوبان بيناتهم. فحتبقى كمية من الأويل مولكيولز اللي هي انفصلت حتتجمع بيناتهن. فشي يصير بيناتهن يصير coalescence اللي هو merging. فعلى مود لما نفصلهم بالفلتريشن يصير عندنا أسهل. واضح طلاب؟ هسه نسوي comparison between الإليكزير and spirit. طبعا حكينا عليها قبل وهسه هذه أخاف تجي مقارنة. أولاً, elixirs contain sweetening agent, spirits they don't. Elixirs are more viscous, spirits are less.
need preservative if alcohol content is less than 10 to 12%. احنا قلنا لأن الكحول هي self preserving. إذا كمية الكحول قليلة حنحطها preservatives. دي no need. The spirits, water and alcohol are usually the primary solvents. بالنسبة للspirits, spirit من اسمه, alcohol is usually the primary solvents. Number 5, for internal use only. The spirits لا, used internally and externally. Number 6, concentration of alcohol is 4 to 40%. الconcentration مال spirits لا كلش عالي لأن هي primary solvent من 62 to 87%. اوكي يعني كمية مو قليلة. نيجي على أول وصفة من الإليكسير اللي هي الفينوباربيتال. طبعا we're not going to prepare this in the lab. الثانية حنحضرها لكن هاي على مود تعرفوها وتعرفون اليوسز مالتها. وياي متابعين لي هسه طلاب؟ تمام. أول وحدة عندنا الفينوباربيتال هاي المين ingredient اللي احنا قلنا هي sedative أو hypnotic. ثاني وحدة tincture of orange peel. peel اللي هو القشر مالته. ثالث وحدة اللي هي solution of amaranth والكحول وجليسرين وسيرب اللي هي والديستل ووتر عندنا حيكون هو المين vehicle. الميثود مالته هو dissolve the phenobarbital in alcohol add the tincture of orange peel, glycerin, syrup, amaranth solution and add sufficient water to produce 1000 ml. Mix well and filter. يعني بكل بساطة مثل هاي الكحول بالكحول والواتر بالمواد اللي تذوب بالواتر بعدين mix well و let it stand for a while بعدين وراها اسوي filter على مود تخلص من ال turbid substances. Notes: the phenobarbital elixir used as sedative and hypnotic مثل ما قلنا. Glycerin used as thickening agent يعني يزيد enhances the viscosity مالته and also increases the solubility of phenobarbital يزيد الذوبانية والviscosity. Number 3, tincture of orange peel used as flavoring agent أكيد يستعملون. Solution of amaranth used as coloring agent استعملناه قبل. والsyrup used as a sweetening agent. بالدرجة الأساس السيرب نستعملها لهالشيء. آخر شيء حناخذه هو البيدياتريك باراسيتامول إليكسير. أولاً عندنا الباراسيتامول 120 ملغ. هذا حنحضره باكر إن شاء الله وبالمختبر حنشرح شلون تحضيره بسيط. Paracetamol 120 mg. Alcohol عندنا 0.5 ml. Chloroform spirit حيكون 0.1 ml. وبروبيلين glycol 0.5 ml. وconcentrated roseberry juice 0.125 ml. Sorry, 0.125 ml. Yes. الamaranth solution 0.01 ml. وinvert syrup. بدنا نستعمل syrup هاي يسموه invert. الانفرت يعني شنو؟ يعني disaccharides complicated sugars نحولها إلى monosaccharides اللي هي الشجرز البسيطة يسموها invert أو simple syrup اللي هو 1.375 mils of course لأن هو solution. الجليسرول هو ال QS مالتنا 5 ml. طريقة التحضير هي مواد هواية لكن طريقة التحضير مالتها بسيطة. dissolve paracetamol in alcohol add chloroform spirit نضيف بعدين propylene glycol المواد الثانية كلها و complete the volume by addition of glycerol. نحط glycerol حتى نكمل الفوليوم مالتنا. طلاب اكو سؤال؟ اعرف هي المختبر بهواية تفاصيل كان. اذا عندكم سؤال احنا باكر حنحدد الحجوم اللي نحتاجها. نعم. بس هاي الوصفة اللي راح نحضرها آخر وحدة؟ هاي الوصفة اللي حنحضرها باكر آخر وحدة. نعم إن شاء الله. البروسيجر مالتها حنعطيكم إياها باكر. يعني الحجوم شلون نضبطها حنشوفها باكر بالمختبر. مو حفظ بالدرجة أساس فهم. يعني أني التركيز حيكون بالأسئلة. إحنا ما نريد تحفظ المادة وشنو مكوناتها. يعني التركيز بالدرجة الأساس حتكون إذا أسألك أني المادة تكون شنو اليوسز مالتها حتعرفها فسوي سكيمينج اقراها بطريقة سريعة. لكن الدرجة الأساس المهم إنه بكل هاي المادة بس التركيز طلاب على الكاركترستكس مال كل شغلة. يعني شنو مواصفات الإليكسير، شنو مواصفات السيرب، ممكن مقارنة بيناتهم، شنو الديسادفانتجز، شنو الادفانتجز، أكثر من المكونات واستخدامها. تمام؟
نحط الباراسيتامول، احنا هنا يعني ما محتاجين فلتريشن. نحط المكونات، يعني باكر خلينا نشوف احنا الكمية. طلع بالصوت. احنا اول شيء نبلش بالكحول، بعدين سوري وراها نضيف المكونات الثانيه. خلينا نشوف الكوانتيتي اللي على اساس يعني باكر نضبطهم ونشوف على اساس ان حنحتاج فلتريشن لو لا. تمام. عندكم سؤال طلاب بخصوص المحاضره لو لا؟ طلاب، اولا الماده هي كلها تنقري، لكن التركيز بالدرجه الاساس حيكون على العناوين الرئيسيه اللي هي احنا عندنا الاليكسير، السبيريت، شنو اليوسز مالتهن. ممكن اسالك مقارنه بين وحده والثانيه، شنو الادفانتجز، شنو الديس ادفانتجز، نوتس، ليش مثلا سالفه التوربيديتي، الاضافه اللي استعملنا زين هاي وهاي سوى ليش، النقاط اللي ركزت عليهم بالشرح. اليوسز مال المكونات ممكن اسالك عليها كفراغات، مو اقول لك اعطيني وصفه وشنو مكوناتها. اوكي؟ عندكم بعد سؤال طلاب؟ تمام. ندلل الحضور بس